وصلت، جيت، دخلت، شفت المكان فارغ. وين؟ بالكرادة، مخيم الشباب الحسيني. هالمرة بالبداية ننتظر الحضور، بعدها بقيت انتظر، وللأسف لا زال المكان فارغ. وننتظر. بعد ذلك بقليل بدأوا المصورين يحضرون نفسهم، والخدام يرتبون المجلس، وبدأ الحضور يجي شيئا فشيئا. وهنا بدأ الأمل يزداد، خاصة بعد أن شفت هذا الساقي اللي راح يرافقنا طيلة المجلس. الليلة هي ليلة العباس كما هو معروف بالثقافة العاشورائية. سيد سعيد الصافي بدأ يقرأ شعره، ثم هذه الأهاسيج. بعدها سيد رشيد الحسين وسيد محمد رضا الزاملي بدأ يقرأ مصيبة العباس. طلعت لبرا وشفت الناس ما شاء الله، وأهل الكرادة بدأوا يضربون مثل في إحياء أعظم ليلة في العشرة الأولى بمحرم. وكلمة التأسف بداية الفيديو اللغت. اجى الدور الحسن القطراني. الساقي لا زال يرافقنا بالرحلة، وسقانا أخيرا. راية العباس شامخة على طول الرحلة. انتهى المجلس وتوزعت القيمة الكرادية أكلنا، ثم بعد ذلك من بغداد